Bonsoir يا احلى عالم. اليوم هيدا الفيديو عم بعمله لخبركن عن القناة تبعي، وكمان لحتى اوصل للمليون مشترك، 1 million subscribers. بقدر اوصل بمحبتكم وبمشاهدتكم لإلي ومتابعتكم لإلي، بقدر اوصل لهيدا الرقم بكل سهولة. القناة تبعي للي بيشاهدوني بيعرفوا عن شو عم بحكي. أنا بربي بسينات، بفرجيكم شو الأشياء اللي بطعميهم إياها، بنزل videos عن لقطات مضحكة بيعملوها خلال النهار، وكمان إذا عندي stray cats بربيهم برا كمان بفرجيكم عنهم. ولادي بيلعبوا، جاد بيلعب على البيانو، ورينا بتعزف على الجيتار، وهن رح يفرجيوكم معزوفات بيعزفوها، وبعدين ان شاء الله لما يتمكنوا ان شاء الله يقتنعوا معي انه يصيروا يعلموكم كمان اذا بتحتاجوا كيف تعزفوا. كمان بالقناة تبعي شو عندي DIYs، اذا في شيء بنتعلمه بنشاركه معكم. كمان عنا funny videos، ما رح تزهقوا معنا كل ما عم بتتابعونا. ومثل ما قلت لكم هيدا الفيديو رح نوصل للمليون subscribers، ساعتها رح اخذ منكم انتو كمان افكار شو بتحبوا تشوفوا على قناتي. كمان اذا رحنا شي زيارات، مثلا لدار المسنين، لسفر، لاي شيء، كله كله بنفرجيكم اياه. اذا عنا اي احتفالات بتروحوا بتشوفوا عرس اختي، كمان المطارح يلي بنطلعها رح نشارك معكم، اعياد ميلادنا، الافراح، رح نكون دايما ايجابيين معكم ان شاء الله. شوفوا البسينات ما بيتركوني بحالي ابدا. بحبكم كتير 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 كتير، ودايما بدنا نكون على تواصل. Bye.